بسم الله الرحمن الرحيم. هذه ان شاء الله دخولنا باذن الله من الحدود الليبيه للحدود التونسيه، التوجه الى دوله تونس. هذا فريق فريبيرد بحضور الشباب ما شاء الله ان شاء الله. باذن الله منطلقين. كانت رحله الانطلاقه من طرابلس الى راس جدير، من راس جدير الى تونس العاصمه باذن الله تعالى. وكان بودنا الحق نتجهوا لدولة الجزائر الشقيقة لأخونا فتحي، لكن بإذن الله الجايات أكثر من رايحات إن شاء الله، وبإذن الله نشاركوا دولة الجزائر في جميع المهرجانات وفي كل شيء. وهذا كابتن موحي العفيسي، هذا أخونا كابتن أحمد صفرة، منورين. كمبور حبيبي أخوي، منورين شباب منورين. هذا اخونا الطرابلسي، كابتن طرابلسي، كابتن حمزه منور اخوي، منورين شباب منورين. كابتن محمد عبان، اخونا ايوب، اخوي علاء الدامشه، نور كمبور حبيبي اخوي احمد هلال، منورين يا اولاد. ان شاء الله توا الدخول باذن الله الى دوله تونس، ان شاء الله ربي يسهلنا الحال ونوصلوا على خير ان شاء الله. ونحب نشكروا اعضاء الفريق طبعا فريبيرد كلهم الحضور، وكل الشكر والتقدير لاخونا فتحي طبعا من دوله الجزائر الشقيقه.